صباح الخير البنات، شراكم؟ ان شاء الله تكونوا ملاح وبخير وتكونوا بصحة جيدة يا رب العالمين. اوه يا ربي. هذا وين نط صحاباتي، قلت ندير فنجان حليب نكسر معاكم شوية ومن بعد نوض نطيب اللوبيا. عندي لوبيا راني جبدتها البارح، لوبيا حنطيب اللوبيا. شفتوا كيف خرجتها من فمي؟ نسيتكم اللوبيا، حنطيب اللوبيا. ايه حنطيب اللوبيا، نديروا اللوبيا البنات مع اللحم ان شاء الله. عندي قطعة اللحم هي قلت نديرها في الكيكوت، نطلق عليها حبيبة تاع بصل، نرمي عليها اللوبيا ونسكر عليها. السلام عليكم. لولي don't touch your brother ماما، okay؟ Okay. كي نجمل شعري كيما هكا نبان صغيرة صح البنات؟ قالوا لي امل كي ديري queue de cheval تباني صغيرة ما تطلقيش شعرك. صح كي ندير queue de cheval نبان صغيرة البنات. جمعة مباركة إن شاء الله علينا وعليكم وعلى جميع المسلمين يا رب العالمين. كي تشربي قهوتك ما تخليش المغرف في داخل القهوة، عيب. وما ديريش عيب، شربي بشوية. ما زلتي أصلا صغيرة يا عمري، طلعتي لي المونون. ماما come sit with me. ارواحي ارواحي اللي ما تتامنيش، ارواحي. Ça va أما ça va حنونة الحمد لله. قهوة شهي بصحتك، يسلمك يا عمري ربي يحفظك. يا لولي come here. Don't scream. راهي زعفانة parce que راني البارح بديت معاها طريقة جديدة، c'est pour ça راهي دركا صبحت ماهيش مليحة. البارح بديت معاها طريقة جديدة اللي هي كل حاجة في بلاصتها، التقدم والازدهار كما قالهاش لاز، فهمتي؟ التقدم والازدهار ماشي نولوا للخلف نروحوا للقدام. ما عجبهاش الحال، بزاف صوالح راني منعتهم عليها، بزاف صوالح قلت لها هادو هما اللي ديهم، ما عجبهاش الحال. البارح رقدت زعفانة واليوم هاي صبحت زعفانة. خليها السكت. منعت عليها الكوك ومنعت عليها apple juice، parce que apple juice تشرب بزاف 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 لدرجة رايحة تولي لي مدمنة تاع سكريات. ابو شوقي يقول لي امل قعدي وحدك الغولة، فهمتي؟ هيا هاني جبتو ليدي عندي، هاني جبتو عندي، ها هو قدامي. اقعد وترحرح مع ميتك يا خويتي. بسم الله على وليدي. سنة ندورو لهنا باش يشوف. يا خي. البنات كبسوا جمجموا كامل كامل كامل. ديروا لي j'aime j'aime و partage j'aime و partage j'aime و partage j'aime و partage j'aime و ال partage صحاباتي كامل باش يطلع ال live. ولا نقصت ولا غنقصت صحاباتي، كلشي بيديكم نتوما. خي قلت لكم نطلعوا بيكم نهبطوا بيكم. شفتوا ديك بيجامه تاع العام اللي فات؟ هاني جبتها لبستها. عندي زوج كيف كيف، عندي وحده rose وعندي وحده brown، pink و brown. هاني جبتهم تاع الدبدوب هذا bear. I like it، نحبه، نحب ال bear. موت عليه يا عمري حبيبتي. استنى نهبطو هادي. رضعته هذا وين وقرعته حطيته يلعب ما يقول ما والو. وهي قالت لي اعطي لي كوك. قلت لها عاودي عاودي، ما سمعتش. راحت تجري تحت ال potager فتحاته وجبتت لي قرعه تاع كوك. قالت لي ها هي، يعني اذا ما فهمتينيش. قلت لها كوك، قلت لها no Coke، no apple juice، do you want to drink milk؟ وقالت لي yes. قلت لها okay. درت لها شوية في كاس، سخنتها لها ودرتها لها في ال biberon. قلت لها هاكي ال biberon، ما نقدرش نحيها لها، خليها، على خاطر ال biberon كان نحيه لها انا اللي ننضر، ماشي هي اللي تنضر. هي خفيفة ومرعونه وترفد الكاس وتسيحو، هاي تسيحو فوق الزربيه، هاي تسيحو فوق ال fauteuil، هاي تسيحو فوق المطرح، هاي تسيحو لي فوق القش، وتعبني انا اللي كل يوم نمسح. بشوية بشوية نولي نزيد لها غير même pas شهرين ونحيه لها ونقولها تقعدي هنا فوق الطابله. عندها طابله تاعها spéciale، نقولها تقعدي هنا وتشربي هنا الحليب. كي يخلص الحليب حطي الكاس فوق الطابله ونوضي. don't touch your brother، sit here. يعني باش نزيد نقول لك بلاكي من واش بلاني اختي، بلاكي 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 ولا شي بلاكي، كيما قالهاش هذاك واش سموه اللي يماه في فيروز، ابن فيروز اللي تغني كل صباح، هذيك فيروز المغنية اللبنانية اختي الله الله اغانيها ما شاء الله. ابن فيروز غنى هو ملحن، غنى لحبيبته قالها بلاكي بلاكي ولا شي، يعني قالها انت يا انا يا من غيرك ولا شي. يا اختي شتي الحب، يا اختي يا اختي الحب يطيح من الشهبونية عند المشارقة. عمتك هذا حنايا ما يحب كلمة تسمحي، حتى كلمة تسمحي لي ما يقولها لك، شي غلط في حقك وكي تقولي له اطلب السمحي تجي ثقيلة. تالي كلمة نحبك ما يقولهاش كاع. بطلتي الخدمة واختي، بطلت الخدمة، بطلت parce que زدت bébé يا عمري. ولادي في زوج صغار، هذاك في عمره شهرين راهو قريب 3 شهور، ولولي في عمرها 3 سنين و 3 years and 6 months، غير شوية مازالهم صغار بالعقل. يا اختي الملكة كنت تعرفي شحال فيها خدمة، يا راهي لي اسمها اليد العاملة، او شحال فيها خدمة وشحال فيها تهمبيره حنونه، فهمتي عمري؟ Don't touch your brother please. This is small baby. Yeah, the small baby. على بالكم واش دارت البارح؟ دارت كيما دارت هذيك المرة، راحت جابت هذيك l'appareil اللي شريتها تاع القهوة، كروشات فيها هذاك المطرق اللي يجي في داخلها. Don't يا اخي كي نهدر معاك اسمعي لي بنتي، be careful okay، العبي معاه بصح بالعقل، be careful with your brother. قلت لكم هذه هي السبة اللي خلتني نزعف البارح. أنا متكية على المطرح الهيه وهي هنا قاعدة تلعب بالألعاب، أنا درت فيها الأمان، هي راحت جابت هذيك l'appareil وجابت هذيك ولصقتها في شعرها ودوراته، قطعت لها ولا غير هذيك، ما قدرتش نفصل لها شعرها على l'appareil هذيك، ما قدرتش نفصلوا لها وليت قطعتوا لها وزعفت. قطعت لها هكذا morceau، زعفت، تفلقت منها وخلاص منها، وقلت لها ارواحي، قلت لها شوفي، يا تتسقمي وتتعدلي. Come on. وكيما قالهاش راني قاعدة عليكم صح ونربيكم مسقم، يا ما كانش اقعدي اقعدي هنا، فهمتي؟ اقعدي. هاي لاباس عليها، بصح كي تشوفني دايرة live دير كيما هكذا، وكان دوك نكوبي، والله العظيم ثلاثة، كان دوك برك نكوبي تروح تقعد فوق ال fauteuil وتتكسل وتسكت، كلمة هاك ما تقولهاش. Come here. Come. Come here. Come. Don't cry. Come. سكت لها، قلت ما عليهش. شتو راني نحيت الغلاف تاع ال fauteuil، غسلته من بعد نركبوا البنات. ساعة ساعة نغسلو يا اختي، تتوسخ ما تخليش. أو خوها عاقل، والله غير عاقل يا بنتي، ما يهدرش ما يقولش خوها، والله يا بنتي ما تسمعيه، ما يقول والو، يقعد يتسرش. هو وش يحب خوها؟ يحب النقا، والف على النقا، ولفتو على النقا، ما يشتيش les couches نتاعو حاشاكم عمر بالبول ولا ما يشتيش، كل les couches تاعو ماهوش مريقل يبدا يبكي. واصلا انا واحدة من الناس ما نخليهش كاع يتيك، يوصل لهذيك النقطة باش يبكي فيها. عاقل والله ما يهدر. خوها بدلي له les couches وشربيه الحليب، قرعيه وحطيه ولبسيه، هذا ما يشتي. surtout كي نبدلو حوايجو شحال يفرح، شحال يعجبو الحال، نحسو ارتاح. وراني نهدر عليه سكت، قطعها وراه يخزر فيا بعينيه، يعني حس باللي راني نهدر عليه. والله العظيم اوه دراري يجوا عاقلين على البنات، والله العظيم دراري يجوا عاقلين على البنات، البنات شوي يجوا خفاف والله على حسب ما راني نشوف. راني ربيتها وربيته، راني نربي فيه هو، وراني نلاحظ في تربيتي ليها هو عكسها. تربية الطفل ماشي كما تربية الطفلة، مازال في القباحة ولا في هذه مازال ما على باليش، بصح في صوالح بزاف راني نلاحظ هو فيه صوالح غير اختو، عكس، ما جاونيش كيف كيف. اللي تحب تبعث لي انا الماسنجر ما ندخلش عليه بزاف، يفو عليك وعلى انك تبعثي لي في الانستغرام، فهمتي؟ في الانستغرام تحكميني، تقدري توصلي ليا. اذا ما شفتكش اليوم نشوفك غدوه. وانا وليت ما ندخلش بزاف لل privé خياتي العزاز. ونزيد نعطيكم نصيحة، اللي تكتب لي في ال privé وحابة زعما مني عفسه ولا شي حاجة ما على باليش، ماشي تروحي تكتبي لي سلام وتسكتي، لا اختي اكتبي كاع واش راكي حابة، باش انا اذا دخلت نقرا كلش واش راكي حابة ونريبوندي لك. ماشي تكتبي لي سلام عليكم ومن بعد انا ندخل نكتب لك وعليكم السلام، ومن بعد تزيدي انت تكتبي لي، انا ما نجيش كاع ندخل ليك، ما نجيش ندخل ليك parce que انت زهرت لك دخلت ليك. اختي ماشي غير انت، راه الله يبارك، راه جيش، راه جيش، فهمتي حنونه؟ يفو يمان اكتبي السلام عليكم، امل حبيت هذيك الحاجة، واش رايك في ذيك الحاجة، اعطيني نصيحة في ذيك الحاجة، واش رايك في هذه، حبيت ندير هذه، ما على باليش راكي حابة، اكتبي كل حاجة راكي حابتها من عندي، وانا ندخل directement نريبوندي لك. ما تكتبيش سلام هاي ممكن نحكي معاك من فضلك، لا اكتبي كلش. باش كي ندخل نزيد ن répondi لك على الصح، ماشي ن répondi لك على وعليكم السلام ونخليكم، بعد كي تزيدي تكتبي تقولي وعلاش ما répond اتش عليا؟ ياك répond ات في الاول. متكبره؟ لا، مش متكبره، بزاف اختي، بزاف الغاشي وزاد بزياده. كنت répondi من قبل بكمية اكثر، كل كمية قلت. علاه؟ بسبب اولادي، والله بسبب اولادي ما خلونيش. بصح اللي كما يقولوا مضغوطه وكل شيء تجيني الانستغرام تاعي، تكتب لي الانستغرام. قلت لك نشوفك نشوفك، parce que ما عنديش غاشي بزاف، عندي غير 4000. ça va امال؟ ça va حنونه. اموله، ادعي لي ربي يسهل لي. ان شاء الله، ان شاء الله ربي يسهل لك حنونه. سلام امال، راكي مليحه؟ سلامي لولي وحيدر. شكرا، وعليكم السلام حبيبتي، بارك الله فيك. بوسيلي لولي وحيدر اختي امال. شكرا، بارك الله فيك. كي كبرت علمه يولي طوايشي اكثر منها. غير تخليه برك، غير تخليه يكبر ان شاء الله وتبونيها، يعطيها بالبوكس نحرشو عليه. ما خلاتوش، انا خفت هذوك تعجنو، تعاود تعجنو لي درك. غير خليه يتشد عودو ويولي يجري ويلعب وينطوط هنا والهي، كما قالوا هاش يولي يدير الكاراتي. كي يولي يضرب الكاراتي هذيك الساعة منو ليها، ربي يسهل عليه. انا شا دخلني؟ كيما قالهاش انا شا دخلني، انا شا دخلني؟ غير تخليني نكبرو برك، وكي يولي نطوط ربي يسهل. لا بغات تقتلوني، قلت لها ربي يسهل عليهم. خابوا ويلعبوا مع بعضها، ندير لهم chambre وهي ندير لها سرير منه هو ندير له سرير منه، مادامهم صغار ندير لهم زربيه ونحط لهم الالعاب ونقول لهم يلا يلا، بروسلي يتكلم، جون سينا يتكلم، فون دام يتكلم، يلا كل الحيوط، ربي سهل. ومن بعد كي يولوا يقراو هاي حاجة أخرى، وكي يكبروا إن شاء الله نفصل ما بيناتهم. أكيد كي يكبروا ندير لها هي chambre وهو chambre، يولوا وحدهم قادرين بعضها. يولوا نض الصباح good morning sister، وهي تقول له good morning my dear، good morning my brother. هدرتك حلوة. من أي ولاية أنتي؟ أنا 34 أختي، مازال راهي تغير من oui. شوفي هي راه عندها واحد الأسلوب تتعامل فيه، ما تامنوش فيهم ولادكم. الأسلوب كي تشوفني توسلي oh yeah oh هكذا، والله هكذا دير لي oh، وانا نقعد هكا مأمنة فيها oh baby oh، توسلي كيما هكا. انا ندور راسي كيما هكا توسليها تقول له عكرش، والله العظيم قدامي قدامي oh baby، انا ندور راسي برك نسمع what happen، تعطيله ضربه للكرش مسكين. surtout اذا كان مقبط ومكسر، ما كيما قال حتى ما يقدرش يدافع على روحه، وتضربوا لي ولا غير تضربوا لي هنايا على l'estomac تاعو، والله غير سكتو برك. بصح دركا وليت نعسو اكثر ملي عرفتها باللي تخدع وتضرب خلاص، وزقيت عليها قلت لها بالاكي بالاكي، قلت لها هذا راه خوك، وقالت لي okay okay this baby، قلت لها ايه، قلت لها this خوك وهذا هي baby وهذا سمول وهذا، قالت لي okay okay، قالت لي baby baby baby، قلت لها يخدع اللي يامنك، يخدع اللي يامنك، يخدع اللي يامنك. اختي ادعي لي بالذريه الصالحة اليوم الجمعة ان شاء الله ربي يعمر حجرك حنونه، ان شاء الله تفرحي في اقرب وقت يا رب العالمين يا ربي. وعلاش تفرحي كيفك كيف البنيات كامل. اكتبي نفس الاسم. شوفي انا يا الصفحة ديالي، شتي امل واشنطن، وين تكتبي اي موقع تدخلي لي تكتبي امل واشنطن، نقول لك هاني وين. انا مسجله روحي partout، راني في ال réseau partout. وين تسجليني نقول لك هاني وين. وين تكتبي الاسم تاعي نقول لك هاني وين مع الجماعه. راني مسجله partout، ال réseau كاع راني قابضاتو، ما تخميش اختي. امل والله انتي عزيزه عليا، ربي يحفظك ان شاء الله. برايجيه oui، طوال شعرك طوال شوية ça va، بصح ماشي بهذيك الكميه. راني حبته يطوال والله، ça fait plaisir يطوال لي، ça fait plaisir والله. جو ما نقدرش حتى نديرو قدامي هنايا. شوفي الشعر اللي ديريه queue de cheval وما تقدريش تقلبيه كيما هكا هنايا، على الاقل يوصل هنا، ما تقوليش كاع يتيك طوال والله. شو ما نقدرش نقلبوه، شعر طويل هو اللي يوصل لهنا على الاقل هنا، كي تقلبيه يوصل لك على الاقل هنا. انا راه رقبتي ما عمرهاش. أمال راني رايحة للعمرة نهار الأحد، راح ندعي لوليداتك يا عمري حبيبتي. إن شاء الله إن شاء الله ربي يثبتك وربي يكمل لك، وعمرة مقبولة إن شاء الله، والعقوبة إن شاء الله للحج، إن شاء الله ربي ييسر لك فيها، وإن شاء الله تكون مقبولة يا رب العالمين. ودعواتك يا شيخة، ننتظر دعواتك، ما نريد شيء بس نريد دعواتك من قلب صافي. دعي لي ان شاء الله ربي يسهل لي، ان شاء الله ربي يحفظ لي وليداتي ونشوفهم في اعلى المراتب. هذا ما كان، ان شاء الله ربي يحفظهم ونشوفهم في اعلى المراتب. وادعي لي ربي يسهل لي، وادعي لابو الشوك ان شاء الله ربي يشفيه. اذا تفكرتيني بالطبع، لانه كي توصلي لتماك وتشوفي بيت ربي سبحانه، يا اختي لا اسم تاعك وتنسايه. ادعي لي أمولا ربي يرزقني بالذرية الصالحة، إن شاء الله ربي يرزقك. وكي تروحي أختي ادعي لجميع المسلمين. نصيحة من عندي، إذا حبيتي الله يتقبل دعائك لازم تدعي لنفسك وتدعين لجميع المسلمين. الدعاء للجميع باش يتقبلوا لك ربي سبحانه، يقولوا كيما هكا والله أعلم. زعما par exemple تقولي يا ربي ارزقني وارزق جميع المسلمين، يا ربي فرج علي وفرج على جميع المسلمين، يا ربي يسر أمري ويسر أمر جميع المسلمين. والله لازم ديما تدعي كيما هكا. وأحسن دعاء تدعي وهي البنات سهل، تقول يا ربي اللهم آتنا حسنة. يقول لك اللهم آتنا حسنة وقنا عذاب النار، ولا اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. هذا الدعاء حفظوه زعما par exemple جدك، يماك كبيرة ما تعرفش تدعي، ما تعرفش تهدر مليح، هذا الدعاء يتقبله ربي سبحانه، وجيد بزاف بزاف، ودعاء يعني جيد للغاية البنات. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. هذه ما تنحوهاش من فمكم، مليحة في الدعاء، ديما ادعوها. قلتي له اعطيني في الدنيا حسنة خير، وفي الآخرة حسن، وقينا عذاب النار، لأنه أصعب شيء عذاب النار. يسمى إذا وقاك من عذاب النار سوف تتحصلين على الجنة. شتي؟ ندعي لك أمل إن شاء الله، إن شاء الله يا ربي. آتنا في الدنيا حسنة، إيه اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. امل، معليش سؤال، اسمحي لي على هذا السؤال، علاش ما تهدريش على اهلك في الجزائر؟ واش نهدر عليها؟ شبغيتيني نهدر على ماليا؟ والله غير انا ثاني حبيت نسالك، انا ثاني نسالك، انا ثاني حبيت سؤال، حبيتك ثاني انا تجاوبيني فيه. انا يا واش نهدر لك على ماليا اختي؟ روح نهدر لك على ماليا شكون؟ نهدر لك على بنات عمتي برجالهم، نهدر لك على بنات خالاتي برجالهم، نهدر لك على خالاتي برجالهم، نهدر لك على عماتي برجالهم، نهدر لك على نساء الرجال. اذا نهدر لك كاع على النساء تاع la famille برجالهم، عيب عليا نجبد نساء الرجال. اذا نهدر لك على الرجال، انا وش ماديني للرجال؟ انا شي دخلني في الرجال؟ شو نهدر لك على واش نهدر لك؟ عيب. على بالكم هذه العقلية نتاع راكم سمعتوها منا ومنا، عند المنفيين وعند المسخوطين وعند اللي كيما قالوهاش اللي ماشي مربيين، سمعتوهم يهضروا على مواليهم وفاضحين مواليهم وحاطينهم في ال réseau وجايبين صوالح كاع مواليهم حاطينهم في ال réseau. هما ما يحشموش. نتوما بعد وليتو ديروها شيء عادي، يعني شيء عادي. اختي انا اللي راني في ال réseau وانا اللي راني دايرة live، ودايره live من داري، فهمتي اختي؟ عيب عليا انا باش نروح نجبد الناس ماما وبابا. ليه نهضر على ماما؟ انا عندي ماما وعندي بابا وعندي خاوتي وعندي خواتاتي، بصح ما نهضرش عليهم. علاه؟ علاه نهضر انايا؟ علاه نهضر على بابا ولا نهضر على ماما؟ فهموني شنو نقول لكم عليهم؟ نحكي لكم كيفاش ماما وبابا تزوجوا؟ عيب، شو دخلني؟ عيب، شيء لا يخصني، عيب عيب، انا نحسها عيب، والله لا عيب. شنو نهدر لكم؟ سؤال هذا وهدرتيه بكل ادب. اختي امل ما تزعفيش مني، بصح معليش نسالك، وعلاش ما تهدريش على داركم؟ اختي امل ما تزعفيش. لا ما زعفش، بصح اني جاوبتك، انا نحسها عيب، ما نحبش، نحب نهدر على نفسي ونشارك معكم يومياتي، الطبخ نتاعي، مشترياتي، تنظيف البيت تاعي كيفاش ننظفو، نشري حاجة نوريها لكم، طيب حاجة نوريها لكم، ندير gommage شباب يعجبني نوريه لكم، ندير شي خلطه عجبتني نوريها لكم، نشارك معكم كل شيء في حياتي. انا حتى زوجي ما وليتش نوريه، راكم تشوفوا ابني ما نوريهش. انا عندي حدود ما نحبش نجوزها. انا يا السوشيال ميديا فتحتها باش نوريكم مشترياتي، اطيابي، نقصر معاكم، نحي معاكم ديك خاطري، نشارك معاكم كل شيء مني انا. انا يا هاني ليكم، parce que انا اللي عرضت نفسي للسوشيال ميديا، انا اللي عرضت نفسي، وكي نضر نفسي انا، بصح لا انا عرضت نفسي ونضر غيري، عيب. فهمتوا البنات؟ انا هاني قدامك موريت لك كل شيء، كش ما خبيت عليك حاجة، موريت لك كل حاجة مني. اذا خي كي نشري اي حاجة صغيرة نقول لكم البنات هاني شريتها، اي خلطه نديرها في الجسم تاعي ولا وجهي نقول لك هاهي وين راهي، اي طياب طيبته نقول لك هاني واش طيبت، اي عفسه درتها نقول لك هاني، خرجت نحوس نقول لك خرجت نحوس، يا اخي ناكل برا نقول لكم هاني واش راني ناكل، نخرج نحوس نصور ونوريكم كل شيء، ما نخلي حتى حاجة من نفسي ما وريتها لكمش. بصح باش نروح نجبد دارنا ولا نجبد ما ولا نجبد بابا ولا نجبد خاوتي ولا عيب، عيب. ولا نهدر على حياتي الخاصة اللي بيني وبين زوجي، عيب. راهم يديروا فيها هذوك الناس اللي شي ناس ما يحشموش، هذوك ما يحشموش، دوك ما عندهمش موالي، ما عندهمش على من، ما ماشي متربيين من الاخر، فهمتوا؟ ماشي متربيين، parce que ما كاش واحد عاقل الواحد يدير كيما هاك. par exemple مانيش حابة نجبد الناس، لكن راكم شفتوا يعني الوحدة تكون لاباس عليها سيب روحها في ال réseau، هادر عليها فلانه، وهذيك الانسانة مسكينه في دارهم ما يديرها والو، وتجي تهضر عليها تقول عمتي دارت ودارت بكري ودارت ودارت عمتي ودارت بكري، عيب. فلانه جارتنا بنت الساسي، يسموها. هيه، هذيك الطفلة اسمها كريمة، نشفى لها بكري كانت فيها وفيها وفيها وفيها. علاه نجبد انا يا جارتي وخالتي وعمتي وفلانه وفلانه وطاطي وبطاطي، اي وحده؟ يعني انا راني نهدر وصاينه غير نطرش، بصح عيب عيب، زعما باش انا نطلع في ال social media نطلع على اهلي، عيب اختي. انا بنت اصل، والله العظيم، باش يكون في علمك اني بنت اصل وبنت فاميليا متأصلة والله يبارك عليا. هاي والله انا كي عرضت نفسي نعرض نفسي وحدي، ما نعرضش ماليا، عيب وحرام ولا يجوز، عيب. ولا زعما غير كي راني في امريكا نطغى على الناس، لا عيب. ما تزيدوش كاع تقولوا لي ماليك، فهمتوا صحاباتي؟ ما تزيدوش كاع تذكروا لي ماليا، ماليا ما عندي ما نهضر عليهم. نعرف قصص وعندي صديقاتي ونعرف قصص صديقاتي، وكنا نحب نولي في العالمية وننشر بشو العالمية، بالخماج، حشاكم حشا قدركم، بالشي اللي ما يتقالش، بالعيب. لا لا، خلي راني لاباس عليا، راني هكذا لاباس عليا، راني الحمد لله يا ربي. كي نرقد ما عندي حتى ذنب، واحد ما هو يدعي عليا، واحد ما هو يعني ما عندي مشكل حتى مع انسان، نرقد هاني يا اختي. اختي عندي وليداتي، فهمتي؟ انا ما نديرش الشر، عندي وليداتي نخاف عليهم. انا حيدر ولولي كنت ندقهم غير شوكه برك، انايا يطير لي برج من عقلي، اعصابي نفقدهم، نكون واقفه نطيح. علاه ندير الشر باش ربي سبحانه يعاقبني في ولادي؟ علاه ما على بالكش بالمثال نتاع زمان يا اخي؟ واش قالوا ناس بكري كاع وقفنا عليه، ولا قال لك يديروها الوالدين وتحصل في الذريه. انا دوك ندير الشر باش تحصل في لولي وحيدر؟ لا اختي لا، انا طالبه من ربي هو نشوفهم بخير ونشوفهم في اعلى المراتب ونشوفهم لاباس عليهم ونشوفهم متهنيين. يا ربي اذا راني غلطه مع انسان يسمح لي. لا اختي لا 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 لا، لا نخاف، سلميني مكتفين، انا نخاف اختي. لطيف لطيف لطيف، دعاوي الشر ولا ابن عمي. ماشي الدنيا كاع خضرا حشيش صحاباتي، ماشي اللي تتفرجوا عليها هنايا تشوفوها مرعونه واعره وتهدر على ماليها وتهدر على فلان وفلتان ودايره كحله متوت، تقولوا كاع البنات اللي في ال réseau same same. لا ماشي كيف كيف، صباع ماشي كيف كيف، والدنيا ماشي كامل خضرا حشيش، فهمتي اختي؟ أمل عائلتي محافظة وناس ملاح، وخاوتي البنات تزوجوا تقليدي، وانا نعرف واحد بصح نصيبه خادعني ويتعرف في الفيس مع شيرات ويحبني وباغي يخطبني، زعما يتبدل مور الزواج ولا ما تغامرش، مع العلم داير ليه ذات ملاح. شوفي انت اذا صبتيه يحكي في الفيسبوك، صبتيه يحكي مع البنات، il faut لازم تواجهيه وتبهدليه وتشوفي وتزيدي، وخلي فترة الخطوبة أطول، طولي معاه في فترة الخطوبة، لأنه فترة الخطوبة هي اللي قادرين تسقم. اسمحي له معليش، ياك ما دار والو، ياك هدر برك في الفيسبوك، اختي ما فيها والو، هذه جوزيها له مش حاجة كبيرة. بصح هذا ما يعنيش تغمضي عينيك وتجوزيها له وديري روحك اللي كانت ما كانت، لا درك هو غلط، اما لا واش ديري؟ غمضي عين وافتحي عين معاه، وقعدي تعسي فيه وكثري وطولي فترة الخطوبة، وقعدي تمخضي فيه كي هذاك اللبن، شتي اللبن كيديروه في الشكوى ويبداو تشق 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 هكذاك ديري له، مخضيه كي شكارة اللبن، مخضيه مخضي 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 حتى تخرجي منه الزبدة وتخرجي منه الدهان وتخرجي منه اللبن وتخرجي منه كل شيء، فهمتي؟ عصريه، لازم تعرفيه bien comme il faut وش يسوى هذا الانسان، est-ce que تكملي معاه ولا لا، parce que انا عندي فترة الخطوبة هي كل شيء. واذا صراو لك حوادث غير جيدة في فترة الخطوبه، كمثال يزقي عليك، يبلعك، يقولك بلعي، سكري فمك، ايا كلمة ما تزيديهاش، يتشرط، تشوفيه باللي ما هوش يعني انسان تقدري تعاشريه، واذا زاد خانك مرة ثانيه، ارمي في سله المهملات وروحي شوفي لك واحد اخر، فهمتي؟ ربي حنين كريم، وما دام خلقك داير لك مكتوبك هنا في جبينك، راهو مرسوم هنا في جبينك، وقتاش تموتي، وقتاش تتزوجي. والزواج راهو كيما الحموم، اذا ما طلصتيه اليوم تطلصيه غدوه. متزوجة متزوجة حبيبتي، فهمتي حنونه؟ il faut ما تغصبيش روحك، كيما قالها جاي يمشي مشيت الحجله راحت له مشيت العقعاق. انت ثاني هكذاك، بشوية بشوية بشويه، وحمري خبيزتك وكوليها محمرة وحوشيها ماذا بيك. شتي خبزتك؟ حمريها وزيدي حوشيها زين زين باش كي تاكليها ما توجعك لا l'estomac، ما كيما قالهاش ما يصرالك والو، تاكليها بالهنا، فهمتي؟ افهمي فهمي، انا نحكي لك ما بين السطور وانت يا فهمي. حوشي خبزتك parce que اذا كليتيها عجين راكي ماشي مليحة ليك، ما تفيدكش. جنتي أمي. زيدوا واش تهضروا لي صحاباتي. وتهدلوا وتهدلوا يا البنات، وتهدلوا يا وتهدلوا، ما تهضروا يا البنات، ما تهضروث، ما تدولوا والو، ما تهضروا، ما تدولوا ما تدولوا ما تدولوا ما تدولوا ما تدولوا ما تدولوا ما تدولوا. قولوا ما واش تهضروا لماما؟ واش تهضروا لها؟ الماما تجاوبكم على كلش، حتى لبيا ماما اللي تجاوبكم على كلش. ماما حبتم بزاف، حتى لبيا ماما حبكم. قدي ما تقول لي يا حيدر نروح ندير live مع البنات، يا حيدر نروح نقشر مع البنات، يا حيدر نحب البنات، نحب نقشر معاهم، صحاباتي تاع فيسبوك وصحاباتي تاع الفيسبوك. حتى لبيا البنات غير ماما حبتهم بزاف. أوه شو كنتي؟ يا أوه ضربته بدماغ، جات تسلم عليه دم غاته. You love it, your brother? Yeah. Oh. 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 Okay. أمولة ليكون قريب ليك، مازال ما حوستش عليه كامل، بصح قريب قريب أختي. أمان ربي يبارك عليك، تعرفي كلش حبيبتي، ربي يحفظك. علاش بلوكيتيني في التيك توك؟ اختي شوفي، انا ما نديرش الريطيطي وباطل كيما قالتهاش منيرة اختي، انا نديرهولك كي تغلطي. اش ما درتي عفسه قري لي وانا نحي لك ال bloc، بركي قري قولي الحقيقة واش سمعتيني. انا كل ما تسمعينيش ما توجعليش قلبي ما نبلوكيكش. Good. اللي وراك تاقة ولا balcon؟ تاقة تاقة اختي. No, don't touch. No. No ماما, don't touch your brother, please. What do you want? حقا دوك ثاني تليفون نزيد نصفيه لك. دوك نفاسي لك كل شيء ونخلي لك غير Miss راشيل. ولا مانيش مرا. ها استنى، والله ما خلينا نكمل ال live. والله غير كل شيء يتفاسى، غير نخلي لك غير زوج، واحد l'application زوج ملاح ليها. ملي ولات دير لي الدبدوب الحزاق ما بقات هضره. نخلي لك غير فيهم الفايده. ماما. بابا. لك لك حيدر هيك يضحك معاها، يضحك معاها. يا وش حال يحبها، شحال يحبها، اقسم لكم بالله يحبها، يموت عليها. يا اختي يا اختي يضحك معاها بزاف بزاف، والله لا يضحك معاها بزاف. انا من ذاك نضحكو ما يضحك ليش، وهي برك تخزر فيه تضحك معاه وكي يدير هك. ياه قلت له صافي هكا تضحك مع اختك، ودوك راه يشوف فيها، راه يعشق فيها، راه يدير لها هك هك، قسما بالله راه يضحك. شوفي لولي، look your. شحال يحبها، يحس بيها، والله يحس بيها، يحبها، يموت عليها. امل الحب، شحال نحبك، ربي يحفظك ان شاء الله، يحفظك وليداتك، اللهم امين يا ربي. امل عندكم تحضيري تما؟ Yes، بصح 4 سنين. شحال راح هيدا؟ راهو في 3 اشهر. البنات نخليكم، OK، نوض ندير نطيب شوي لوبيا. هيا تهلاو في روحتكم ومن بعد ان شاء الله. I love you guys, bye bye. ما تنسوش ديروا لي j'aime فضلا وليس امرا صديقاتي العزيزات. مع السلامه، bye bye.